السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو الخفيف الطريف. اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا شي شوية على stent، منها غادي نقاد واحد ال bricole نديرونجيني، bricole خفيف. بغيت نعبر لكم شي شوية على التجربة ديالي مع هذا الموتور هذا. صراحة من شحال هادي كنت كنشوفو عند الدراري فيديوهات كذا، كنت حاقرو صراحة بمعنى الكلمة، تيبان ليا موتور صغير عادي وكذا. من بعد ما الظروف لاقاتني به، يعني ماشي مشيت اختاريته، غير واحد الصديق بالصدفة بشكل غير متعمد، يعني خديت هذا الموتور ما عرفتش وقتاش طاح في يديا. صراحة كريكيتيت عيبت بزاف ديال الدراري كيقولوا ما موتور ما والو، ولكن من بعد تجربه ومن بعد يعني دابا راه قريب العامين ضارب عندي، ولا كيبان ليا تحفة صراحة. والله الا والله كيبان ليا تحفة، يعني ماشي غير اجي وقول يا ماها، واخا تصنت يا ما تصنت لك ابسط حاجة راه فيها ما يدار. وهذا موديل راه قديم، راه درت ليه هذا ال carénage جديد، اما هو راه موديل 2011 بعوينه وحده. بقيت عليه شوية بشوية حتى قديتو. صراحة مازال ما باقي فيه شي حوايج انا اللي عارفهم. اي واحد غيبان لي موتور زوين نقي وكذا، ولكن انا عارف مازال شنو خاصو نرجعو بحال اكثر من لا يلاه خارج من الدار. المهم bricole اللي عندنا اليوم، عندي هاد الفراشة هادي فيها شوية الصداع كتبرزطني، غندير لها واحد ال plan. هانتوما غتشوفوا المقص وهادو، الناس الحريفيه غادي يقدروا يفهموا التكنيك. ما عرفتش فيه شي واحد دار ولا لا، ولكن باش ما يبقاش فيه داك الضجيج انا غنحيدو الباباه، غنسكتو ما يبقاش فيه داك التقجقيج هنايا. نباشروا بالعملية. ها هو ال devant ديالنا خوتي، حيدناه من هنا نيطوي ديك الغبرة اللي لداخل. نحل هاد الفراشة دابا. شوف تعرفوا هاد الموتور هذا، والله العظيم الا وليت كنقول دابا راه عندي permis ديال الموتور كبير وكلشي، من شحال هادي كنقول نقدر ناخذ موتور اخر كاع كبير ولا كيف ما بغا يكون نوعه، ولكن هادي غتبقى الجهة بوحدها à part. هادي تنقيها، تهلا فيها، تسالي الخدمة ديالك، تعيش بها الحياة قسما بالله. شي واخا يكون عندك موتور كبير ولا طوموبيل ولا اي حاجة، هادي بوحدها. حيت كنعرف بزاف ديال الناس، شحال من واحد قال لي انا ماني طاكسيات، والله الا جوج قالوا لي واش تبيع، قال لي راه كنبغيها العشية نجي نريح نبدا نسيركيلي بها وكذا، موتور خفيف الله يعمرها دار كذا. داكشي علاش باقي تنرقع فيها، باقي نضيها كاملة ونخليها. نكملوا في العملية ديالنا، نحل هاد اللعيبات كاملين ديال الفراشة ونوريكم القيطات اللي غندير لهم باش ما يبقاوش يزنزنوا. ها هو خوتي carénage حليتوها، شفتو كي داير مغبر. غنستعملو هاد اللعيبة هادي، غنحتاجو هذا بحال كاوتشو نجي الفليكس يدار في الارض، تقدر دير chanfrein ولا هذا. انا فضلت ندير هاد اللعيبة هادي باش نقص، غنقطعها ونوريكم كيفاش خصها تكون. عندنا هنايا 6 ديال التقايبي، غنقطع 12 حيت خصني ندير وحده هنايا، ندير دواره هنا بحال ال rondelle، ولكن ما تقبوش الوسط، وغادي تكون وحده اخرى تحت ال vis. إيه. ولا ما تصاوبش، ما تصاوبش مازال. شنو قلتي؟ مازال ما تصاوبات، خليها دابا، انت ما غاديش تخرج بها، خليها حتى تجي نوبتها تنسالي هاد الشيء هذا اللي عندي. خوات رجال الرشيدات ديالو كلشي هما اللعيبات هنا على برا. دابا ما بين بلاصة ما بين هنايا وهنا كيبقى كاين بحال كاين l'espace، ال vis واصل لحد وكيبقى يضرب هنا، كيدير داك التزنزين. دابا حتى الفيسات درت لهم هاد اللعيبة، غادي خصني نخشيهم ندوزهم من الداخل ديال ال devant، خصهم يشدو لينا في هذا هو الاول باش ما يطيحوش. عاد ديك الساعة غنركبو هذا. ها خوتي اش تسمع حسك، شوف المزيد من الضجيج. انا باقي سمعت حسك. شوف. انا خوتي العملية راه سالات، فيسنا كلشي هكا، ما نبقاش نسمع داك التزنزين. بقيت نعاود نسمع تاني التزنزين شي قنت اخرى، حسابي معاك هو الاخر. صافي. المهم الناس اللي تتسول علاش خبرتي على la chaîne وكذا، كنعتذروا على الغياب. صراحة كنبغي نطيح شي حاجة spéciale، ماشي غير تخربيق، شي حاجة اللي غنستافد منها. يعني منذ السنين وانا يعني لما كانش شي محتوى هادف، شي حاجة يستافد منها المتفرج، ما عرفتش نديرها. يوتيوب اخوتي راه من 2011 كانت عندي قناة اخرى، هذه كنلوح فيها هاد المحتويات الهادفة. ان شاء الله نتمنى تكون تنال اعجابكم وتسنوني في الفيديو الجاي. عندي افكار بزاف. والناس ديال ستانت شي تعليق في حقها مازال. راني بدلت ليها ال gicleur، بدلت واحد ال gicleur صغر من standard ديالها باش ترجع بحال الماطر ديال الشينوا، وغادي ندوز بها واحد التجربه. كنظن فهمتوني ملي دويت لكم على ال gicleur. واحد التجربة زوينه. خليكم مع الفيديو الجاي ان شاء الله. Peace.